تهضر وانا شاد. يا اخي كنتمنى ان المزراوي ما يكونش كلاها بزاف، واخا راه عطية الله دخل ودار bon match. الماتش الجاي غيكون صعيب، يمكن صعب من هذا ديال كرواتيا. غادي يديروا المجهود ديالهم ونتمناو على الله اننا ندوزوا في ال deuxième tour، هذا هو المهم. وكنحييو هذا الجمهور الغفير اللي حضر الملعب، يعني راه بحال لاعب في كازا ولا لاعب في الرباط اليوم، راه حماق. وما نساوش يا اخي التنظيم اللي هنايا، هادشي جميل جميل بزاف، وكاين الامن كاين النظام، يعني اي حاجة كيتمناها الواحد موجودة، ما نساوش هادشي. شكرا للاخوة القطريين على المجهودات اللي بذلوها. وديما مغرب، ديما مغرب. شكرا. انت كتهضر ما كتشد ديك الميترو. اجي انا فين؟ سير اخويا جعفر، خلي هذا تشد لنا الميترو الله يحفظك. c'est bon. انا على حيت c'est bon، لا خلي c'est bon صافي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. بعدا يعني تأتى لينا واحد النقطة اللي هي خير الخير، كل الخير الحمد لله. يعني تعادل بطعم الفوز لحد الآن. كاين بعض اللاعبين اللي خصهم يراجعوا الأداء ديالهم، نذكروا مثال نصيري، أمرابط وبوفال وأناحي. بالطبع يعني كاع اللي دوك التغييرات كانوا تبارك الله مزيانين، سير كراكي عارف اش كيدير، وضع الثقة في الدراري ديال البطولة. يعني هادشي اللي بغينا من هنا لقدام، ديما الثقة في الوداد ديال البطولة، راه هما اللي اولى المنتخب الوطني قبل كل شيء. كنتمناو المقابلة الجاية contre الشياطين الحمر، عارفين مباراة غتكون صعيبة واحد شوية، ولكن كنثيقوا في الدراري ديما كل الثقة. حنا جينا هنايا وصوتنا خليناه في هذا الملعب البيت، مرة الصوت نعاودوا نجدوه، نعاودوا نخليوه مرة اخرى، وحنا معاهم ان شاء الله حتى يجيبوا يحققوا المبتغى ويجيبوا المراد. وهما الدراري ها انتم كتشوفوا كاملين معنا وتبارك الله عليهم، ونتمناو لهم الحق. إيه مغرب، أو أو مغرب، مغرب، أو أو مغرب، مغرب، أو أو مغرب، مغرب، أو أو مغرب. الشعب العربي الحمد لله راه مورا كيساند المنتخبات كاملة، كيف ما شفتوا السعودية اليوم، جمهور السعودية كان السعودية ساندتنا، السودان، الصومال، يعني خذ راحتك، يعني فلسطين، كاع الشعوب جات باش تآزر المنتخبات ديالها. الصوتي لان العرب خصهم يكونوا يعني هما الاولى، لان الاجانب يفكرون احنا ما نقدروا نعملوا حتى شي حاجة، ولكن الحمد لله شفنا يعني تونس تعادلات والسعودية فازت، واليوم كنا نقدروا نفوزوا ولكن الله غالب. لكن لازم التدارك، لان كاس العالم كيبغي النقاط، ما كيبغيش الاداء، كيبغي يعني النقاط. وشكرا وموفقين العرب كلهم جميعا ان شاء الله. ان شاء الله وديما عرب متحدين وملتحمين ويحققوا المراد ان شاء الله جميع المنتخبات. تبارك الله عليكم.